شوفوا يا جماعه، شوفوا يا جماعه، انا غادي من الصفحة تاع كارندا. شوفوا يا جماعه، كنت عاقب على هنايا على les paras، ما باليش كاين مناوشات بين شكون وشكون. les paras خارجين ب les cagoules خويا بالكازيرنا، ضربوا لي، كنت انا والمراة تاعي، ضربوا لي ال pare-brise، ضربوا لي الباب وضربوا لي l'arrière. راكم تشوفوا يا جماعه، partagez خوتي، partagez ولحقوها للسلطات العليا باش يشوفوا واش راهم دايرين. partagez، partagez، partagez. شوفوا واش داروا، شوفوا، شوفوا، خاطيهم، انا عاقب في الطريق. شوفوا واش داروا، شوفوا واش داروا يا جماعه. وراهي البياري لهنا راهم هنا كاع يتيك، راهي مناوشات ليها، حنا خاطينا كاع يتيك. شحال من واحد اللي نظر كيما انا نظر. partagez يا جماعه. démarre هاتي. السلام عليكم خوتي، جيت نحكي لكم المشكل كيفاش صرا وكيفاش صرا. bon، من الفوق من ال secteur ما يقدروش يخرجوا، secteur militaire ولا بلاي من les paras ما يقدروش يخرجوا. انا عاقب طريق كيما كاع الناس، الناس اللي مقاريه، كاين اللي لاباس، عاقب normal، خارجين ب les cagoules. ما على باليش واش عندهم مشكل مع واحد ولا مع زوج ولا مع ثلاثة ولا ما على باليش. مناوشات واش صرا من قبل، واش صرا ما على باليش. donc انا كايها الناس عاقب، ضاربين لي طونوبيل بالقرم، ب les baïonnettes، خارجين ب les baïonnettes، les baïonnettes والقرم، هذوك القرم كحوله انا نعرفوهم تاع الجيش. و les cagoules، les cagoules هذوك ماهوش باش تقول لي حاجة واحد اخرين، خارجين من ال secteur او خارجين من les paras، عاقبين طريق، ضاربين واحد 100 ولا 150 واحد يطاكو فيها طوموبيل ما بدون اي، ما على باليش انا واش صرا واش ما صراش. زاد داخلين 140 مسكين، داخلين الحي 140 مسكين، لقيت واحد 400 واحد في الباب اللي تلقاو ارحي الطوموبيلات، الحوانت، الناس. دراري صغار. راهم تصور لي، تشوف الناس كيفاش راهم مقرارين هنايا، شوف باش يشوفوا، صور. هكذا يا ناس باش تعرفوا باللي الدولة اللي هي الجيش ما دارت حتى إجراء قانوني، ما عندها مشكل les paras.